الناس اللي بتكتب بايديها اليمين اسمهم right handed، اما الناس اللي بتكتب بايديها الشمال فاسمهم left handed. امال الناس اللي بتكتب بايديها الاثنين دول نسميهم ايه؟ ده اللي هتعرفه في فيديو النهارده ان شاء الله، اللي بيتكلم عن 5 advanced adjectives او 5 صفات متقدمه ممكن ما كنت شفتهم قبل كده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، معاكم MSK من قناه يلا انجليزي اللي مهتمه بتعليم اللغه الانجليزيه من البدايه. ولو مهتم بالمحتوى ده بننصحك تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديده. ويلا بينا نبدا. اول صفه معانا النهارده لو عايز تقول ان شخص ما بيعرف يستخدم ايديه الاثنين في الكتابه او ان هو يشتغل بيهم. الشخص ده يبقى اسمه ambidextrous. ودي صفه، ولما نيجي نستخدم الصفه بيبقى ليها مكانين في الجمله، يا اما قبل الاسم فتقول my brother is an ambidextrous student. my brother is an ambidextrous student يعني اخويا طالب بيستخدم ايديه الاثنين، بيعرف يكتب بيهم هما الاثنين. او ممكن تيجي الصفه دي منفرده بعد verb to be اللي هو am او is او are او was او were، فتقول I am ambidextrous يعني انا بعرف استخدم ايديا الاثنين في الكتابه او ان انا اشتغل بيهم. كلمه ambidextrous كمان ممكن يكون ليها معنيين تاني، ان هو يكون معناها skillful او ماهر عموما بقى، مش لازم يكون بيستخدم ايديه الاثنين. زي مثلا لما تقول he is a very ambidextrous doctor يعني هو دكتور ماهر جدا very skillful. وممكن كمان الكلمه دي يكون ليها معنى سلبي، ان هو deceitful يعني مخادع. هقول لك مثلا don't speak with this person، ما تتكلمش مع الشخص ده. he is ambidextrous يعني هو مخادع. يبقى انا ambidextrous دي هيكون معناها بيستخدم ايديه الاثنين في الكتابه او في حاجات تانية، او ممكن يكون معناها very skillful او ماهر، وممكن يكون معناها deceitful او مخادع. الصفه الثانيه معانا النهارده كلمه inevitable. كلمه inevitable معناها حتمي او لا مفر منه. inevitable. وتخلي بالك من مكان الستريس او المكان اللي انت هتعلي فيه صوتك وتطول فيه في زمن نطق الحرف. هيبقى الستريس عندنا هنا في المقطع الثاني مش الاول، يعني ما تقولش inevitable، لا inevitable يعني حتمي. ومعناه بالانجلش او definition بالانجلش هيكون certain to happen impossible to avoid يعني مؤكد الحدوث واستحالة الهروب منه او تجنبه. certain to happen مؤكد الحدوث، impossible to avoid مستحيل تتجنبه، avoid يتجنب، impossible to avoid مستحيل تتجنبه. ونحطها في جملة ونقول disease was an inevitable consequence of poor living conditions. يعني الإصابة بالأمراض أو المرض كان نتيجة حتمية أو تبعة حتمية لسوء الأحوال أو سوء أحوال المعيشة. disease المرض كان an inevitable consequence يعني كان consequence يعني نتيجة أو تبعة inevitable حتمية of poor living conditions اللي هي ظروف المعيشة السيئة. يبقى كلمة inevitable معناها حتمي أو لا مفر منه. كمان كلمة inevitable ممكن تيجي في تعبير زي it is inevitable that يعني حاجة نتيجة حتمية. it is inevitable that a lot of mistakes will be made يعني حاجة لا مفر منها ان كتير من الاخطاء تتعمل. it is inevitable that a lot of mistakes will be made يعني حاجة حتمية ان في كتير من الاخطاء اكيد هتتعمل. اما الصفة الثالثة اللي معانا النهاردة فهي كلمة versatile او versatile. ومعنى الصفة دي ان هو ماهر او جيد في تعلم الاشياء سريعا، او ممكن كمان يكون معناها ذو استخدامات عديدة. والتعريف بالانجلش هيكون good at doing a lot of different things and able to learn new skills quickly، او having many different uses يعني ليه استخدامات عديدة. ونشوف مثال he is a very versatile person يعني هو شخص ماهر جدا. وفي مثال تاني بقى بيوضح المعنى بتاع ذو استخدامات عديدة اللي هو بيقول a leather jacket is versatile it can be worn in all seasons يعني الجاكيت الجلد ده ذو استخدامات عديدة، انا ممكن البسه في اي فصل من فصول السنة. versatile. اما الصفة رقم 4 اللي معانا النهاردة فإلى حد ما معناها مختلف عن كلمة versatile أو كلمة ambidextrous، وممكن تصل إنها تكون antonym ليهم. الكلمة دي كلمة
clumsy clumsy وما تنطقهاش clumsy، هي clumsy clumsy. والكلمة دي معناها بالعربي زي لخمة، يعني مش بيعرف يتصرف، او بمعنى اصح هيكون بيتحرك بطريقة غريبة ودايما بيعمل حوادث، بيكسر الحاجات اللي حواليه. والتعبير بالانجلش هيكون moving in an awkward way tending to break things، يعني بيتحرك بطريقة غريبة awkward غريبة tending to يعني عنده دايما ميل او اتجاه ان هو break things، ان هو يكسر الحاجات اللي حواليه. ونحطها في جملة ونقول that's the third glass you have smashed this week، دي تالت كوباية تكسرها او تحطمها الاسبوع ده. you're so clumsy you're so clumsy، انت لخمة جدا. اما اخر صفة معانا النهاردة هي كلمة bereft bereft. وكلمة bereft هيبقى تعرفها deprived of يعني محروم من deprived of، وبتدي معنى اللي انت فاقد شيء معين او محروم من شيء معين. وكمان ممكن يكون معناها completely without any hope، تقريبا مفيش عندك اي امل، ideas او افكار او culture او ثقافة او حاجة زي كده، ينقصك يعني. ممكن يكون معناها feeling great loss يعني حاسس بخسارة شديدة. ونحطها في جملة ونقول after their only girl had married they felt utterly bereft، يعني بعد ما بنتهم الوحيدة اتجوزت حسوا بان هم محرومين او حاسين بخسارة شديدة جدا. وفي مثال تاني بيقول alone now and almost penniless he was bereft of hope، يعني هو كان فاقد للامل. bereft of hope يعني فاقد للامل. وبكده نكون خلصنا الخمس صفات اللي احنا اتكلمنا عنهم النهارده، نراجعهم مع بعض. اول صفة كان معناها ambidextrous ومعناها ان هو بيكتب بايديه الاتنين، او ماهر جدا، او ممكن يكون معناها مخادع. اما الصفة الثانية اللي كان معناها حتمي او لازم الوقوع اللي هي inevitable، وقلنا ممكن تكون بتيجي في تعبير زي it is inevitable that، انه من المحتم ان. اما الصفة الثالثة اللي كان معناها ماهر جدا او ليه استخدامات كتيرة كانت versatile. والصفة اللي كانت عكسها او الانتونيم بتاعها كانت clumsy يعني لخمة. اما اخر صفة كانت معانا كانت bereft يعني محروم من او حاسس بخسارة شديدة. بطلب منك دلوقتي في التعليقات تكتب الصفات اللي احنا خدناها وتديني امثلة، تحت في الكومنتس. اتمنى يكون فيديو النهارده عجبكم، وما تنساش طبعا تعمل لايك وشير للفيديو. ولو ما كنتش اشتركت في القناة بننصحك تشترك في القناة وتعمل سبسكرايب طبعا من الزرار الاحمر اللي تحت، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديدة. واشوفكم فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.